السلام عليكم. إذا وصلنا للجزء الثاني ديال هذا الكويسيم هذا اللي فيه 40 سؤال اللي كنحاول أنني نشرحه لكم بواحد الطريقة اللي هي بسيطة وسهلة ومفهومة في نفس الوقت. كنعطيكم أمثلة، كنشرح لكم كل سؤال بالديتاي ديالو في نفس الوقت. كندير لغة بين الكور باش ديك الساعة تفهموا مزيان داك الجواب كيفاش درناه حتى لقينا، وحتى إلا تحط لكم في الامتحان السؤال بواحد الطريقة واحدة أخرى تقدروا تفهموا منين جينا ولا منين جبنا الجواب ديالو. داكوغ. دونك وصلنا للسؤال رقم 11 اللي تيقول لي qu'est-ce que la plus-value pour Max. واش la différence entre les valeurs marchands et la valeur de la force de travail. واش le lien entre les profits et l'accumulation du capital, ou là la course effrénée à la consommation, ou là la crise de surproduction. الجواب الصحيح هو A. باش نشرح لكم السؤال قال لك شنو كتعني لا بلو فالو دو بور ماركس. لا بلو فالو هي واحد النظريه اللي هضر عليها ماركس في لي طرافو ديالو. شنو الجواب الصحيح هو A. كيف ما قلت لكم يعني لا ديفيرونس اونتر لي فالور مارشون اي لا فالور دو لا فورس دو طرافاي. المعنى ديالها هو انه كاين واحد الفرق ما بين القيمة ديال داك المنتوجات اللي كيتم الانتاج ديالها، ولا القيمة ديال داك الخدمة اللي كيديروها الخدامة لي زوفريي. كاين الفرق ما بيناتهم مقارنة مع ديك الخدمة اللي كيديروا. مثلا كتلقى واحد الخدام مثلا، واحد لوفريي في ديك الوقيته كيخدم مثلا 20 ساعة، كيخدم 20 ساعة وهما يلاه كيخلصوه شي حاجة قليلة وصافي، كيخلصوه بحال الا خدم يلاه ساعتين. يعني كاين واحد الفرق كبير ما بين داكشي اللي كيخدموه لي زوفريي وداكشي اللي كيتخلصوا. داكوغ. دونك هذا هو المعنى ديال هاد النظرية هادي. السؤال رقم 11 قال لك selon le pyramide de Maslow on commence toujours à satisfaire les besoins d'accomplissement physiologique ولا d'appartenance. الجواب الصحيح هو B. يعني بيراميد دو ماسلو واحد البيراميد، واحد الهرم اللي كيكلاسي لينا ولا تيصنف لينا لي بوزوان دي كاتيجوري الاصناف. الصنف الاول هو لي بوزوان فيزيولوجيك وحنا طالعين. داكوغ. اول حاجه كنبداو بها هما لي بوزوان فيزيولوجيك، وتيقول لنا ماسلو انه ما يمكن ليناش ندوزو من واحد من مستوى لمستوى اللي من بعد منه الى ما ساتيسفيناش، الى ما شبعناش دوك لي بوزوان. مثلا الى ما حنايا ما شبعانيش، ما كليناش مزيان، ما شربناش مزيان، ما نعسناش مزيان، ما يمكنناش مثلا نفكروا اننا مثلا يكون عندنا دي زامي، او لانه مثلا نشريو مثلا سبرديله. يعني دي بوزوان اللي هما ثانويين. اول حاجه كنبداو بهم هذوك لي بوزوان اساسيين اوليين. داكوغ. دوزو للسؤال 13 قال لك la division du travail est source de croissance puisqu'il permet d'augmenter la productivité. واش صحيح او خطأ؟ الجواب صحيح. يعني التقسيم ديال الخدمه هو واحد تقريبا واحد الموديل اللي كان ديجا بداه فورد. كنظن راه شفت فورد وتايلور، راه تكونوا شفتوه في الماناجمنت. يعني ملي تنقسموا لو طرافاي لو روندمون ديال داك لاطاش اللي كيكبر، كدار ديك لاطاش باتقان. ملي تنقسموا الخدمه، كل خدمه كنعطيها الوقت ديالها، كنعطي لها لا كونسونطراسيون حقها. يعني راه ديك الحاجه راه كتجي متقونه، وملي كتكون عندنا شي حاجه متقونه كيكون عليها الطلب، الناس كتعجبهم تيزيدوا يطلبوها، وهكا لا كرواسونس والنمو تيكون في الاقتصاد. داكوغ. ولا الانتاجيه. السؤال رقم 14 قال لك qui affirme que la mise en déficit du budget de l'État permet de fournir des ressources nouvelles qui augmentent la demande effective. واش سميت ولا ريكاردو ولا كينز ولا ماركس ولا وارلز؟ الجواب الصحيح هو كينز. يعني كينز هو اللي قال لنا ودي من بين لي تيوري، من بين النظريات اللي قال لي شرح، قال لك اودي واخا
على باز هو تيقول لك اودي خاص ليطا تصرف، هي اللي خاصها تدخل في الاقتصاد، هي اللي خاصها تصرف باش انها تستيمولي لا دوموند، باش انها هي خاصها تصرف. واخا كاين لو ديفيسيت، واخا كاين العجز في الميزانيه ديال الدوله ولا في الاقتصاد ديال ديك البلاد، خاص ضروري ليطا انها تزيد تصرف. واخا كاين العجز ضروري خاص ليطا خاصها تحط الفلوس وتانفيستي اكسيتيرا. هذا هو المعنى ديال هذا السؤال هذا. السؤال رقم 15 قال لك لاناليز دو سميت اي ميكرو ايكونوميك، واش صحيح ولا خطأ؟ الجواب صحيح. فعلا نقدروا نقولوا ان التوجه ديال ادم سميث تقريبا غادي في نفس الاتجاه ديال لا ميكرو ايكونومي، اللي هو يعني كيصب في الاتجاه ديال لا ليبر، يعني لا ليبرتي في ليكونومي، ماشي لا ليبرتي ليكونومي. كذلك يعني كاين واحد الفرق ما بين لا ميكرو ولا ماكرو. نقدروا نقولوا لا ميكرو هو واحد السيستيم اللي هو ليبرال ولا فوالا، ولا ماكرو بحال قلتي كنشوفوا الاقتصاد بواحد النظره اللي هي عامه وشموليه. لوتور ولا فوالا لوتور القريب لهاد لا تيوري ديال الماكرو هو كينز. نجي للسؤال 16 قال لك اودي une entreprise qui fabrique des tables son activité principale est classée dans le secteur primaire, secteur secondaire ou le secteur tertiaire. دابا قال لك واحد الشركه اللي كتصنع لينا الطوابل، فين نقدروا نصنفوا هاد الشيء ديالها؟ واش سيكتور بريمير سكوندير ولا تيرتيير؟ الجواب الصحيح هو سكوندير. علاش؟ واحد الشركه كتصنع لينا الطابله كنصنفوها في سيكتور سكوندير. شنو كنلقاو السيكتور سكوندير ولا شنو المعنى ديالو؟ سيكتور سكوندير هو واحد السيكتور اللي كيجمع لينا الشركات اللي كيشدوا دي ريسورس ناتورال، راكم عارفين شنو هي، وكيخرجوا منهم دي برودوي، كيحولوهم يترانسفورم دي ريسورس ناتورال دي برودوي فيني ولا سومي فيني. كيشدوا واحد الحاجه اللي هي ماده اوليه من الطبيعه كيخرجوا منها برودوي. هذا المثال هذا كنجيبوا الخشب من الغابه، الخشب الشجر كنقطعوه على فوالا كنديروا ديك اللعيبات ديالو وكنخرجوا طابله. داكوغ. نجي للسؤال 17 قال لك كيسكو لا فالور اجوتي؟ شنو كتعني لا فالور اجوتي؟ واش لا فالور اجوتي كوريسبون لا فالور nouvelle créée au cours du processus de production او الجواب بي ولا الجواب سي؟ الجواب الصحيح هو الجواب ا، يعني لا فالور القيمه ولا لا فالور اجوتي هي لا فالور نوفيل، هي واحد القيمه اللي هي جديده اللي دارت au cours du processus de production. D'accord. نجي للسؤال 18 قال لك لو برودوي ناسيونال بروت ايغال ا. واش الجواب ا ولا بي ولا سي ولا دي؟ الجواب الصحيح هو بي بي. الجواب الصحيح هو دي، يعني بي بي زائد ريفوني روسو دو ريست دو موند ناقص ريفوني فيرسي دو ريست دو موند. يعني البي ان بي ولا برودوي ناسيونال بروت كيساوي لينا البي اي بي بلس ريفوني روسو دو ريست دو موند moins revenu versé au reste du monde. Ok. ندوزو للسؤال رقم 19 قال لك au niveau macroéconomique de quoi dépend la quantité de travail disponible. واش la durée de travail du volume de la population active ولا le gouvernement؟ يعني au niveau macroéconomique على شنو كتعتمد لا كونتيتي دو travail disponible؟ واش لا durée du travail، لو فوليوم دو لا بوبولاسيون ولا لو غوفرنمون؟ الجواب الصحيح هو ا و بي. داكوغ. ندوزو للسؤال 20 قال لك اسيدي l'oligopole est quand il y a seule entreprise, peu d'entreprises, beaucoup d'entreprises. oligopole هو واحد نقدروا نقول واحد النوع ديال لي مارشي ولا واحد الفورم ديال المارشي. شنو كيتعني لينا؟ واش ملي تكون اونتربريز وحده في السوق ولا تيكونوا قلال ولا تيكونوا بزاف ديال لي زونتربريز؟ الجواب الصحيح هو بي. لوليغوبول هو ملي تلقاو واحد 3 ولا 4 كاع
ديال لي زونتربريز في المارشي. نعطيكم مثلا في المغرب لو مارشي دو لا تيليكومونيكاسيون ديال الاتصالات. شحال من شركه كنلقاو في المغرب؟ كنلقاو اورانج، كنلقاو انوي، وكنلقاو اتصالات المغرب. يعني ثلاثه د الشركات اللي كاينين في المارشي قلال، ثلاثه ما كاينينش بزاف، ما كاينينش وحده. قبل شحال هادي في التسعينات وقيله ولا في 2000 يا ديك الساعه يلاه كانت اتصالات المغرب بوحده. في هاد الحاله هادي نقدروا نقولوا شحال هادي كانت كان لو مونوبول، مي دابا سي اوليغوبول. داكوغ، هذا هو المعنى ديالو. دونك سالينا الجزء الثاني ديال هاد الكيو سي ام، تلاقاو في الجزء الثالث باش نكملوا الكيو سي ام.